مرحبا أصدقائي. مهما تغيب الشمس ترجع تشرق من ثاني لأن نورها ما يخلص، ومهما تغمض الورود ترجع تنفتح من جديد لأن عطرها ما يروح، ومهما سكتت العصافير ترجع تزقزق من ثاني لأن صوتها الجميل ما يزول، وزقزقة عصافير مهما يغيب يرجع لكم بكل أسبوع لأن حبي واشتياقي لكم ما ينتهي. الصلاة والسلام عليك. وكعادتي أحب أبدي البرنامج بزقزقة من خط إيدي. شربت من مي الفرات ودجلة من صغري حليب، مع اضطرابي لعبنا وما تعبنا شي عجيب، ومنها أعجب وسط شمس الصيف نركض، جن برد كانون مو وسط اللهيب، ولو قعدنا بظل شجرنا فاضت الغدران غنى لعندليب. هذه أرضي واللي يحبها ما يخيب، أرض أجدادي وأبويا وشرف أمي والعشيرة وشيخها العالي المهيب، بيها ذكرى اللي أحبه ومن الطفولة أحلى ذكرى وما تغيب، عجبين انكتب اسمه وللممات تغلى حبيب، شوفتك بلسم ولمساتك دوا وحضنك طبيب، انت خبزة مباركة وانت اكسير الحياة، انت كلمة الرب وضعها وصاغها آية وشبابك ما يشيب، انت أول نور للدنيا والبطولة والحضارة والسؤال الحاير انت من يجيب، انت يا عراق حتى من حبل الوريد انت هم أكثر قريب. أصدقائي، تعرفون قصتنا اليوم تتكلم عن شنو؟ قصتنا تتكلم عن 3 قطط كسولات ويحبون العمل، وكل يوم يذهبون للبقرة ويغنوا لها: يا بقرة يا بقرة حليبك ما أوفره، يشربه أطفالنا ويعشقون منظره. لكن صاحبة البقرة كانت تأخذ الحليب وتطرد القطط ال3. استمرت القطط أيام وهم يحاولون شرب الحليب لأنهم جوعانات، ويوم من الأيام توصلوا بصاحبة البقرة حتى تنطيهم القليل من الحليب، بس صاحبة البقرة رفضت وقالت لهم: انتوا كسولات، شوفوا هذه الحفرة وشوفوا النمل شلون يعمل بجد ونشاط ومشقة، ويحمل حبات الأكل على ظهره لمسافات طويلة حتى يخزن الغذاء إله والأطفال في فترة السبات الشتوي. ما تخجلون لأنكم كسولات ولا تعملوا؟ هل يعني النمل الصغير أقوى وأذكى منكم؟ فخجلت القطط ال3 وقرروا العمل حتى يكسبون الأكل بعرق جبينهم، وهم ينشدون: أجمل شيء إني أعمل، أبني حلما للمستقبل، أسعى فيه نحو الأفضل، أسعى دوما نحو العلم فهو النور وهو المنهل، أسعى بيد بشعل، أجمل شيء إني أعمل ورضا الله يبقى الأجمل. أكيد أصدقائي، أجمل شيء بالدنيا العمل، وكل شخص له عمل خاص به، وإحنا عملنا إطاعة والدينا والمثابرة والاجتهاد بالدراسة حتى نحقق النجاح إلنا ولأهلنا ولوطننا. أصدقائي، وصلني من أصدقاء البرنامج رسائل وإيميلات عديدة ومميزة
اختاريت بعض منها حتى أقرأها بحلقة اليوم، وأني أوعد كل أصدقائي أني راح أقرأ كل إيميلاتكم بالحلقات الجاية. أول إيميل وصلني من الصديق عمر هشام العبيدي من بغداد، ويقول: مبارك عليكم الشهر الكريم، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة قرب عيد الفطر المبارك، والله يعيده علينا وعليكم وعلى كل العراق والعراقيين بخير وسلام وأمان.